شفتي وين راحت المصيبة هذه؟ وين تروح تقعد عام، اف تقول ديرها بالعاني. وسيلة جيتي وين كنتي؟ يا ودي هاكا كسري. بالك ما كسرتلكش. وشنو؟ ميزان زادت لي في الميزان حنونه. انت يا جيران ما جيران، خضارين ما الخضارين. بالعقل واش زاد لك في الميزان؟ زاد لك زيادة؟ وشنو؟ صدقه يا ودي في الميزان كي يكون يوزنني الميزان زايد ما طالي زعما انا في العود ما يدي لي. حب يقول سرقك في الميزان. بصح كيفاش فقتي؟ يا اخي العواشير ورمضان ثاني في رمضان يسرقوا. سمحي لي والله غير هذه عندك الحق، ومن بعد نبعثه له. قلت له من شريتي. بحثي يا راجل. بصح الا لا سيو ماشي نضربوا وسام. شتي وين؟ صبري نحي خواتني باش نديروا الظلمة، تشاهد الظلمة ياك الصباح. خليني نكمل لك باش يعرف وين ما يروحش عند الراجل غلط. راهو جا شتي وين عمي موح اللبان الحانوت تاعو ما ديك الدورة. هذاك الخضار اللي يبيع هذاك شوفي pharmacien وكامل جيرانهم يهضروا عليه، بصح لحقت به ثاني يسرق في الاخر. سمحي لي على بالك ولا غير سمحي لي اختي. انا الحومه وقتاش يخرجني ربي منها. شوفي ولا غير ماشي الحومه، بصح هذا حل جديد، هذا باينة ويدير السكاره فينا. بصح باش الناس دوكاتي كيسرقوا في الميزان سمحي لي grave في رمضان. انا راجل ما نهضرش معاه باينة. بعثتي له راجلك باينة دوك يجي نبعثه له. المهم واش راح نديروا في الظلمة؟ شدي دقيقة كرمي حاجك يعزك الله. شوفي هنا واش عندي، عندنا طوماطيش، عندنا بطاطا، وعندنا القرعة. تحبي ديري حتى حبيبات فلفل، يعني الحاجة اللي تعمر ديريها، هو يحبها هكذايا راكي تعرفي. عندي هنا شوية بصل وشوية توم مقطعين في الرقيق، اللحم مكفت، عندنا شوية تاع المعدنوس، طوماطيش concentrée، الحميصه، وعندنا شوفي شوية راس الحانوت، فلفل الكحل، وشوية فلفل عكري، وعندي هنايا الملح bien sûr، الماء دافي، الزيت. وهنايا عندي فهاد ال salade اللي حندير la farce، ندير شوية الفارينه تبع مليح. علاش؟ باش ما ينحلوش ويقعد اللحم داخل الطري، ماشي تاكليها تجيف لك تحصل لك هنا. هذه هي. بصح تعرفي اليوم راهي رايحة تحصل لي parce que نيرفيتيني هذه. كيفاش هدايا يسرق اختي هنايا؟ non non non. معليش انني قلت لك راجل، لو كان جات مرا نهضر معاها راجل، بعتي له راجلك. بصح كيفاش فقتي ولا غير شفت ومن بعد كي قلت له هكا بالملاحه، قلت له خويا، قلت له زدت لي في الميزان، قال لي لا لا اختي العواشير وانا نزيد لك. قلت له سبحان الله عينيا ما يكذبوش نعرف quand même. قال لي لا لا اختي لا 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 لا. قلت له معليش انا قلت لك راجل ما كاش كيفاش نهضر معاه. شتي يا اختي المصيبة والله غير باكي غير grave ما بيتسخن وجدوا la farce. شوفي نحط اللحم كفت. لا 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 دوك خاطيك الشغل، دوك يجي نهضر معاه، دوك يجي نقول له روح يشوفوا. ماشي واحد ما يحبش برك كيما نقولوا تنوض la bagarre في رمضان، parce que واحد يجي من الخدمة عيان يزيد يسمع حكاية كيما هذه. سمحي نحطوا شوية بصل ما يعرفش يتضارب ماشي والو. هذه ما فيهاش مضاربة، سمعي ماشي تشعلي النيران، سمعتي؟ الله يا سيدي ما زيدش تشري عنده من الفوق، ما زيدش كاع تشري عنده، راني فهمتك. داود لا يعاود. والله يا سيدي نديرو شوية ملح برك. شوفي درت شوية بصل وثوم، ودرت شوية معدنوس، ودرت les épices اللي قلنا صح هادو اللي درتيهم هنا حتعاوديهم نفسهم لهيها. يا الشاطره غير روحي ديريهم. شفتي هاكي البصل ديرهم كاع، ديري البصل قبل. D'accord. ايوا سخنت مليح شتي. دارت هاكي نرمي لك les épices. عطيني دوك انا اللي نديباراسي لك. يلا وزيدي ديري la tomate concentrée. انا حليتها même شوية اللي قعدت في البواطه اختي، حنا ما نرمي والو. قولي لي ثاني شحال. حطي حطي حطي، زيدي زيدي زيدي، اقعدي قلي غير بشوية. الحميصه طيبة على بالك، طيبتها البارح صافي خليها نديروها هي الاخرانية. ما نخافش على اختي شاطرة. وهنا شوفي واش باش نطمهم شوية تاع الماء نعجن، فهمتيني؟ هذا ما كان. ها شوفي قطرة تاع الماء هذا ما كان، ونعجن كلشي ونعمر. دوك هذيك شوفي حنشمر على يديا وحكي لي عليه واش جبتي، واش خديتي من عنده حقه، واش جبتي لي في ديك القفه؟ جبت لك كل خير. واش خديتي؟ جبت لك البطاطا، جبت لك الفلفل الحلو باش تعاودي لنا هذيك la recette بزاف بنينه. نعاودوها غدا ان شاء الله نديروها. زيدي. جبت لك البنان. جبت ما تلاقيتيش مع تيتونا برا، نعطيها الدراهم تاع الشهر، لحق الشهر نعطيها تيتو يتسلي تاع la gourmette. نقول لك الصح تاع اللويزه. تيتونا صبتها. بصح وشنو هو؟ كومونديت عندها. معليش اختي معليش، هكا نستعرف بك تكموندي. بصح انت حتخلصيهم. وعند فضيلة الجبب. انت حتخلصيهم. لا لا نخلصك اختي ولا غير normal. شتي عند شوفي فضيلة. هذه تاع فضيلة. بزاف هادو تاع شابة. فضيلة، واش نقول لك تاع بلموند رايس. ولا غير بزاف شابة. شابين تديني bien sûr، عندها. عارفين نديك. شوفي les couleurs شابين، ومو باش تشري حاجة بالطبع والشان. خلاص ديني عندها. والله باكي déjà الجهاز مازال لي شوية. يا اختي الجلابه واش قلتي لي؟ الجهاز مازال لي شوية. والله. حنونه ديري خرجت لها على الماء. عقلها يا خمزيه فهمتي. ديك نفهم. لازم ندير الماء. يلا مرقي شوفي نقلب، نشوف. ما تكتريش. ديري روحي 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 روحي. شوفي الوجه شحال شباب، شوفي العكري شحال شباب. شتي يعرف يقضيه جاب لي، بصح راني خايفة ونقول له عود ديري فيه هكا. الميزان. زيدي زيدي ما تخافيش، زيدي زيدي شوية، زيدي c'est bon. قولي دير اسمعي واش حنقول لك انا، دوك نقول له عود يتبع على بالك الميزان، دوك وسوستيني ثاني يكون شرا عنده les épices. surtout هذاك يا وسيلة. والله والله غير على بالك يعني العواشر ولا غير يسرقوا ثاني. العام طويل يحب يربح يا اختي. الله الله يزيدوا يمدوا واش داركم انت على كي تشوفي يجيب لها ربي كاع كيف كيف. خليني حم بابك شحال لا غير كاع كيف كيف. خاوين حيروحوا ما يخافوش ربي هادو. غطي غطي خليها تغلي ما بيت نعمر انا هادوما. بسم الله. لا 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 خلاص طيب ما نخافش عليك. المرة الجاية طيبي وحدك. شوفي نعمر طوماطيش. والله يا اختي غير حبستي لي مخي، يعني حتى في رمضان وما تلقوا والو. يا واش يترقوا لك يرحم بابك. سمحي لي انا نقول له تعرفي نبشع، نقول لك واش نديروا بعد هذيك. شوفي كي نفطروا نبشع به كاع الحومه، كاع الحومه في ايوا جيبي دوك هذيك اجري جيبي اكتبي عليه. يلا هضري ديري live، ديري حلي اليوم انا نهضر. وين تهضري؟ وين تهضري؟ عشي يروح يتضارب معايا، عشي يتضارب معاك. استني الصبري انا يا شوفي انا l'essentiel تيتونا مرت اللبان نهضر كاع عليهم حتى فليله على بالك جات تاع ال cinquième. نحط شوفي نحط déjà اكتبي ديري localisation تاعو، اي حرقيه في الستيلو تاع ال commerce parce que هذا يزيد في الميزان ينقص. لا باش يعرفوا الناس هكا ما يشروش. حبابك حتى في الميزان يزيد. شوفي تعلمي تعمري، كي تعمري عبزيه باش الا كانت فارغة زيدي لها باش ما تنحلكش. سمعتي؟ تما كي تكون هكا اليوم affaire دولما حنونه سمحي لي عسل واش نقول لك. هذه هي بصح والله تعالى هذا يستاهل واحد. غالبني انا كي قلت لك يا راجل صغيرة ما تعرف، ما عندكش expérience في القفه باينة ماشي موفقة. هذوما يصغرونا ويكبرونا كيما يحبوا. وين الصغيرة؟ شوفي شابه المسياسه بزاف شابه. انا عندي تونه شتي بزاف شابه يا اختي قدامنا شوية واش نشني يدي حنونه بزاف. هذه هي تاع اللويزه، هذه تاع اللويزه وتاع الخمسة. شوفي شحال شابه تدي العقل. شتي voilà راكي assortie معاها. اي justement تعرفي اختك كافيه حنونه. لا لا classe بصح قديمة périmée، ماشي périmée شوية تحت ال périmée l'essentiel بدرجة ولا زوج. حلي ديري ال live سبحان الله. اليوم انا نهضر ما يقول والو. ماشي statut ديري live، خلينا نهضروا في ذاك ال live. نديرو story خير. ديري story يلا واسمو قولي لهم اللي يجي قدام محل لبان باش يعرفوا la voix برك وسامة. ديري وش قطة ولا وش عفسه ولا بوتشي والله ما تحربيت اليوم صحانيه الوجه. هذه هي. Coucou les filles، j'espère que راكم ملاح. انا راني ça va pas كاع. شوفوا est-ce que نتوما تانيك عندكم هادوما، ما تبكيش. Est-ce que نتوما عندكم هادوك اللي يزيدوا في الميزان. رحت نشري راني في دار اختي كيما على بالكم، يتعلمني باش نطيب. رحت نشري زاد لي في الميزان، وكي قلت له قال لي لا لا. شوفوا كي تشوفوا واحد كيما هدايا دبروا لسانكم بهدلوه ما تخلوش، parce que كيفاش هدايا وياكل في الناس. هذا مهبول الشي غالي ويزيد ينقصنا في الميزان. لو كان جا زعما ديك يبيع بالطبع والشان كيما نقولوا ويحسب normal معليش في كداها، بصح هذا راه يسرق فيكم c'est pas normal. تعرفوا شكون هذا اللي يجي مور الدورة قدام عمي موح اللبان، هذاك اللي حل جديد ال pharmacien تاع الحومه، ما زيدوش روحوا تشرو عنده ان شاء الله يشوفوها الجيران ياك. Voilà فيه ديريها ديريها ياك ما يشوفنيش هو ما عندوش فيسبوك. انا راجلي ماشي مبرونشي نحطها هدتي في انستا. في الانستا فيسبوك ما عندوش يدير انستا، مين يفهم له si ça va pas. الناس راهي طلعت القمر وما فهمتلوش هذا الانستا، نهار يطلع نهار يحبطك على بالك. انا سمعت بحكايته دوك يزيدوا الشح. هذه هي voilà. والله عمرتيهم عمرتهم بالطبع bien sûr. شوفي شوفي هادو كنديرهم des boulettes ياك bien sûr ما نرموش ولا غير شوفي هي normalement نديروها طرف تاع اللحم بصح معليش حنايا. شوفي اليوم واش عندي درت غير انا وانت وياه فهمتيني. دوك ندير هكا شوية les boulettes. الله الله شي العكري شحال شوية. شوفي يديا كاع ولا عكري معليش. ها الصبري. ها المرة الجاية دخلي يديك bien sûr صح. شوفي دوكا روحي من هنايا بدات تغلي نوريك كيفاش تستفي. ديري قبل البطاطا من تحتايا بسم الله. يلا ديري البطاطا قبل نقصي لها شوية. أيوة. فهمتي. غير شوية. ستفي البطاطا قبل كي ديروا الدولمه، ماشي غير ترمي برك، ستفيها تاني في الطنجره باش تعرفي كيفاش تسربي. bien sûr حنونه. voilà ديري شوية بطاطا، يلاه تبداي بالبطاطا كامل. d'accord. ومن بعد هذيك القرعة، ومن بعد هذيك الحاجة ال fragile للطوماطيش باش ما تذوبش، فهمتيني؟ parce que البطاطا خليتها خشينه شوفي باش ما تذوبناش هكذايا. بسم الله يا ربي. هكايا كيما يحطهم كيما راكي ديري هكذا. تقولي حنونه دوكا الفلفل سقميلي هذاك، pardon القرعة شتي تلفها لي، الله يعطيه غمه ان شاء الله هاد العواشير، الله يعطيه غمه ان شاء الله في صحته. لا يطلع لك la tension. ما عنديش la tension بصح زعفني. Non سبحان الله. شوفي تيتورا كي دير الخير كي تبيع لنا تنقص لنا ماشي تزيد لنا. والله يا سيدي malgré دارت فيه النحاس كيما قالت حجره، mais je m'en fiche انا l'essentiel نقصت علينا. شوفي الطوماطيش هادي سقمي طوماطيش هالشابه شتي واش عم بالك حنوتي يعرف يقضي حنونه 17 سنة زواج موالف بالقفه. علاش قلت لك علمية هذاك زوج القرمود اللي عندك. انت هذاك ساعة تحبيه وساعة تكرهيه. non انا ما نحبش كي يبدا يتفشش ماما هو با. ما تخافيش نحي يدي ماشي بالمغرف، نحي ما تمسيش، ديري غير هذاك حركي من les poignées. ايه هكذاك عطيها بشطحه، زيدي لها شوية منها صاي ماشي تقلبيها، غطيها دوكاتيك وعاودي زيديها. هيا برك ديري. هيا صح نرمي هذوما مازال هذوما الاخرانيين كي يدخل الطياب نرمو. حبيتي هذيك بصح حبه زيدي لها. et bien sûr كي نحبوا نسربوا في التبسي حاجة بالطبع نديروها à petit feu باش طيب. لا ديري زيدي لها غير شوية حنونه راهي بعدا صاي تتحرق لك تشوفي باش كوني باش نروح نشوف تيتونه واش بيكي نحكي لها الحكاية واش هضرنا. تيتونه هذيك باكي بيتك تحب تروح تشري عنده. ايه تيتونا عندها الدراهم تبيع الذهب والزواليه مساكن. حنا نقولوا يعني ما راناش بصح رانا. خليني نهضر. ما تروحيش تقولي لها حتى وين يجي راجلك. كيفاش؟ ما تروحيش تقولي لها حتى وين يجي راجلك. imaginez تروح يجي راجلي انايا، انا دوك شوية يا اختي نروح لها عطيني كارت. راني خايفة المشاكل على بالك. دوكا ماشي قلتي لي بعتيهولو ودوكا تقولي لي المشاكل، فهمي روحك صح. يقول لك اباك واش يقول لك؟ دي براسي الدنيا، دي براسي. يقول لك جات اختك إيه؟ دارت لنا المشاكل مع الجيران. لا ما يدارش، ما يحكموا يعطيه عقلية، يقول له شوف يا خويا بعدا quand même رانا في رمضان كيفاش هدايا حتى نيتا يزيد لنا ينقص يسرق الناس. mais non سمحي لي هذه هي. اذا يمدلو عقلية ما نقولش لا بصح اذا يمدلوش عقلية هذا كملتي باه. كملت بكل شيء نبدلها ال feu. اذا ما يبدلش عقلية كيفاش يروحوا له كاع la clientèle وسام هو الخاسر. اسمعي ولا غير تخرج فيه في صحته وفي ولادو ثاني. هذه هي سقمي كل شيء. هذا كي تيتونا قالت لي نطلع لك ما شتيهاش شخصيتك باش تطلع لي نعطيها الدراهم، ما تقعدش تعيطي. ما نحبش كي تجيني كي يكونوا في الدار، ما يحبش الدلالة. كان نمسحو خليني نمسح. هاكي مسحي لي مليح ماشي غير وين نشوف حمد. المهم اي خطر على بالك تيتونا قلت لك انا يتسلي وصامته تعرفي تقعد غير كي يكون هو في الدار وصايم يغلبوا رمضان. ما نحبش كي يجي ويشوف تيتونا هنايا. هذه هي. هو يا طاطاني دراهم الصباح قال لي كيدي عليك صح، واحد يفهم روحه بصح. وشنو راكي تعرفي باش نعرف لو كان المرة الجاية نديروها بالفرماج ونديروها في الكوشة. راني بعتو يسقم لي ال four ياك تكسر لي وسام صافي. راني بعتو يسقم لي ال four ثاني قلت له شوف لي هذاك شنو المفيد باش نديروها دولمه تاع الكوشة. واش نقول لك تحسي صباعتيك هاكي تشوفي l'essentiel. شوفي هي راهي طيب. طليت الشو كيف ما كدك. خليني انا نشكرك على بالك كيف ما كدك بنينه. المهم اليوم شوفي عندنا الحريره، عندنا درت بريوات، قلت ندير الشلاضه تاع ال betterave، نديرو شوية نقولو شوية حار. واش نديرو flan la salade de fruits. salade de fruits والله تمسح القلب. نقعدوا قابلين الوطنية. أيوة. هذا واش كاين اختي حنونه. نشوفوا روحتينا ايه ومن بعد كنشوفوا les films مور. ايه خلاص ملاتي كاين les sketchs قال لك واش كاين surtout هذيك الدنيا خلاص. ايه l'essentiel هذا ما كان عندنا الخير ويسا ما نكثروش. انايا من نهار علمتيني بليتك ما لازمش نبدرو ما وليتش نبدل اذا روماركيتي. ايه صح كيما قلتي parce que قريب ليلة النص على بالك. bien sûr فكرتيني غدوه حنعرض صاحبتي. تعرضي قولي والله شكون تاع الصحراء؟ كي بالي سمعتيني ولا غير ما نخبيش عليك. انا البارح كي كنت رايحة نتوضا سمعتك كنتي تهضري مع تاع الصحراء بصح معليش ما عرفتش شكون. المهم غدوه ان شاء الله نشوفها. المهم معروضة عملتو باش ديري حسابك. طيبي واش نقولوا خليهم يستناو او يطيبوا ونعاودوا نولوا. يا روحي هذه نمشي نروح صبري نجيب تليفوني كي درتي لي النقه. شفتي؟ عجبنا، جاب les vues. صح هذيك les abonnés تاعي ماشي في باطل. سمحي لي، هذه لا هكذا مليحة، حاجة مليحة كي نكتبوا تكتبي على حاجة مليحة باش يفتحوها. واحد ما même الجيران تاعك راهم معايا تبعيني. خليهم bien sûr، راكي دايرة ال succès. اسمعي راهي طاب دوكا ترمي لها الحميصه شفايه كي طيب. les boulettes درتهم قبيلة كي كنتي انتيا مع هادوك، خليتك ما حبيتش نقاطعك. نديروا الحميصه parce que طايبه. نجي ارواحي وشوية تاع الحشيش. ها كي تشمي اختي. مسكين كي يجي من الخدمة اليوم. شوفي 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 شوفي، والله غير عندي واش دمره وعليها الكلام يا اختي. mais bien sûr خرجي لي تبسي، كاش تبسي شباب كبير. الله الله، جيبي هاتي اليوم عزعه، جيبي لي هذاك. اما هذا ماشي مشكلة، يا الزينة يا الفحله. هيا بزوج يدين برك، هادو شيتهم جديد خفيه. واش بيكي وسيلة؟ يما يما يما، هاك صوريها باش يبان تبسي. زخالاتي تونه ومرت اللبان. صاي صاي صاي، شوفي ابا بابا بابا بابا، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفي الريحة مهبوله، شوفي كي قعدت على حبه. شتي شوفي هاي parce que انا عرفت نحطها. يا لا في هادي عندك الحق. شوفي ها حبه بطاطا نسقمو هكذا، زيدي هذيك حبه طوماطيش، حبيبه طوماطيش هذيك باينة. دوك خليني صبري حبه بحبه ما تبداينيش. ها القرعة الله الله، البطاطا والمان voilà. ومن بعد حنونه شوفي تي جنك وجه الماعن والطوماطيش هكذايا. نزيدو حبيبه بطاطا معليش هكذا هاد السقيوره. زيدي زيدي. ونجيب هذه اللي عجباتك من الصباح وانت تهضري عليها، طوماطيش طوماطيش. تعرفي هذيك انت الصغيرة تاكلي الصغير. ونديرو دوك les boulettes من الفوق نشبحو مع الحميصه. وش نقول لك؟ الضحكي قال الضحكي. الصبر انايا شوفي راني منشوعه منه والله، ما نفري من تن حتى نفريها، غير يجي نبعثه يشرب قطرة الماء. الراجل يواسي يحبط يصلي التراويح نبعثوه نقول له جوز ليه فهموا، ماشي هكذايا. معليش ماشي يفتحوا قدام voilà، راكي فهمتيني، ماشي بالفضايح. لا لا، حنا déjà انا درنا له مشكلة يعني زعما قولي لي انت ما فضحتيش. ها ولا غير كي جيتي قلتيها لي سمحي لي جننتيني. ايه بصح ماشي فضحنا هكا باش الناس يعرفوا شكون هذاك وما يولوش يروحوا يشرو عنده. هيا رشيها بشوية حنونتي تاع الحشيش. واش بك خايفة؟ ديري تحب الحشيش. خايفة مانيش خايفة. معدنوس وانا نقول يلا واش بدوك les couleurs. يما تشهياتي هنا صايب حيره. روحي هيا معليش ديري، جا هو يحب. المهم هاي لك، واش رايك؟ تعلمتي دولمه حمراء؟ استني نصورها. صوري صوري هيا اختي صوري، لان نقولوا يشري لي هكذا تليفون الشباب. الله الله، ما حبش ما حبش. وشنو الكود؟ درتي له. هيا روح صوري. ما تشوفيش الكود، ندير فيديو. ديري هيا قولي لهم شوفوا الدولمه كيش جات. او coucou les filles، شوفوا الظلمة تاع اختي وسيلة كيفاش جات بالطبع والشان. شوفوا après تمد لكم كاع ديك la recette وتبعونا يعني في انا واختي تانيك باش تدوا les recettes واحد اخرين. bien sûr يتبعونا ويتعلموا من عندنا. l'essentiel تبعونا على الوطنية انا واختي، تتعلموا طيبوا تهضروا ترجعوا الصرف، المهم تعلموهم كاع هذه وتعلموا غير الطبيعة الزينين ويدوا العبرة من عندنا. bien sûr من كل المواضيع تاعنا انايا اكيد. انت parce que كنتي من جنونه حنونه، بصح دوكا راكي لاباس. كوبيتيها معليش. المهم نقول لهم صحة فطوركم وتلاقاو غدوه في حلقة جديدة انا واختي على قناة الوطنية. صحة فطوركم، bye.